حمصة الباذنجان طريقتها سهلة وبسيطة وبتتحضر معكم ب10 دقايق حرفيا، وعدا عن هيك قمة من اللذاذة. بلاها لحمة وبلاها دجاج، خلينا نحضر هالأكل المميزة الخفيفة اللي عن جد بتفتح النفس قد ما هي طيبة. بصراحة متى ما دقتوا حطيتوا أول لقمة اعلقتوا. يلا ننزل على التعليقات كالعادة، نصلي على الرسول أكسب أجر أنا وإنتو. أحبائي بتمنى تضغطوا لايك لهذا الفيديو لحتى دايما أضلني على تواصل معاكم ويضل جديد الصفحة يوصلكم أول بأول. ولو حابين تحتفظوا بالوصفة خدوها حالا مشاركة على صفحاتكم، ونقول بسم الله ونصلي على الرسول ونبدأ. كيف ما شفتوا عندي هون حبتين من الباذنجان متوسطة الحجم. تمام، هلا أنا الباذنجان لازم أقشره كامل. كيف ما شفتوا قشرته، بعد هيك قطعته لمكعبات، برضو ما تكون معنا كتير كبيرة ولا كتير صغيرة لحتى يسهل عليكم بالأكل بهذا الشكل اللي واضح قدامكم. ولحتى أتخلص من المرار ومن السواد اللي ممكن يظهر في الباذنجان، بحط الباذنجان بطبق كبير وبضيف عليه معلقتين كبار من الملح وبغمره بالمي الباردة. تمام، وبتركه ليزل كليات ميته. بهاي الطريقة ما بيشرب عندي ولا نقطة زيت، ولو في مرار بينزل كلياته بالمي. بعد ما تركته منقوع شي 10 دقايق ربع ساعة بصفيه من المي تماما. بعد هيك ببدأ اني اقلي فيه كيف ما عم بتشوفوا معي. انا بدي اوصل لبتنجان يكون معي اشقر بهذا الشكل. طبعا لو حابين انكم انتم تشووه بالفرن او تحطوه بالاير فراير، هذا شيء بيرجع لذوقكم، هيك بيكون اخف يعني بيمشي الحال. ولكن انا ملكة الدسامة للأسف. يلا ادعوا لي. قريت كليات البتنجان كيف ما شفتوا بنفس الطريقة، وبشيل البتنجان عندي على جنب، لازم يكون عندي جاهز. هون بطنجرة أو بمقلة كبير كيف ما بتحبوا، رح ضيف معلقتين 3 من الزيت النباتي، وبنزل بحبة كبيرة من البصل. أنا مقطعتها لناعم جدا جدا جدا. ببدأ إني أشوح بالبصل. تمام، ولحتى تساعدوا البصل إنه يدبل معاكم رشوا له رشة بسيطة من الملح، وخلوا حرارة الغاز على المتوسط. ضفت أنا هون 3 أسنان من الثوم، أنا هارستهم كتير منيح. ببدأ إني أشوحهم مع البصل بالطريقة والشكل اللي واضح قدامكم. هون عندي حبة من الفلفل الرومي الأخضر اللي هي الفليفلة. تمام، مقطعتها لمكعبات، وببدأ إني أشوحها مع البصل والثوم. وكيف ما قلت لكم أيضا الحرارة هون بتكون عندي على المتوسط لحتى هيك النكهات عندنا تتعزز وما ينحرق معكم البصل. عندي هون 3-4 حبات من البندورة، أنا مقشرتهم وعصرتهم بيور بدون إضافة مي. ضفتهم أنا فوق البصل بعد ما تشوح عندي البصل، وبضيف معلقة واحدة من صلصة البندورة. هذا لأنه البندورة اللي أنا جايبتها مش كتير حمراء. هلأ لو البندورة اللي عندكم حمراء ومش بعازة لصلصة ففيكم تستغنوا عن معلقة الصلصة عادي، ما في أي مشاكل. رح أضيف ملح وفلفل أسود. الأكلة ما بينضاف لها بهارات أبدا أبدا أبدا، يدوبك بس بضبط الملح والفلفل الأسود. تمام، بشوحهم مع بعض كيف ما عم بتشوفوا. ضروري اترك التسبيكه هاي عندي تتسبك. بعد هيك بضيف الفلفل. للامانه الفلفل انا المفروض ضفته مع البصل والفليفله تشوح شوي، بس انا نسيته شوي، مو مشكله، كملت الاكله عادي جدا. نزلت الباذنجان. تمام، وبتركه بعد الغليان شي 10 دقايق على حراره جدا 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 هاديه. ما بغطيه ولا شيء، بس يدوبك بترك الأكلة كلها على بعض تتسبك. وعند ما بطفي الغاز على طول برش لها رشة بسيطة من البقدونس لحتى بس أكسر اللون. عن جد هالأكلة من الأكلات اللي بيشتهيها قلبكم. وكيف ما شفتوا بتتجهز معاكم ب10 دقايق. لو كنتي مستعجلة أو حابة إنك تعملي أكلة هيك سريعة سهلة بسيطة، ما إلك إلا حمصة الباذنجان. الصحة وعافية مقدما، وباي باي.